إخواني أخواتي، السلام عليكم. كي دايرين بخير؟ كلشي مزيان؟ من جديد أهلا وسهلا بكم جميعا، حياكم الله بألف خير أينما كنتم داخل أو خارج أرض الوطن. كنتمنى على الله كل شيء يكون بخير وعلى خير بصحة جيدة. مشكورين على متابعتكم للقناة، مشكورين كذلك على الدعم والمساندة. فإلى القناة غادية في الطريق الصحيح، فالفضل كل الفضل كيرجع لكم، شكرا جزيلا لكم. كل هذا فضلا وليس أمرا، ولكن مزيدا من الدعم والمساندة باش نزيدو نكبروا القناة. فيديو اليوم إخواني أخواتي غنتكلم فيه على الماتش ديال غدا إن شاء الله. السريع والظم يستضيف فريق الجيش الملكي. فريق الجيش الملكي حتى هو جريح، ولكن ما يهمنا نحن هو نادي السريع والظم، لأنه مقابلة غدا إن شاء الله تعتبر مقابلة مصيرية، لا للهزيمة لا للتعادل، بل الفوز ولا شيء غير الفوز. إلا بغيتي السفرتوت تستمر في قيادة الفريق ديال السريع والظم، ما بقيناش باغيين التعادل ولا الهزائم. الانتصار الانتصار الانتصار. مقابلة غدا إن شاء الله كونتر الجيش الملكي ضروري 3 بوان. كيف تيقولوا غدا إن شاء الله هو الماتش المصيري، سواء للاعبين، لأن حنا ما كنعيروا حد، ما كنخسروا هضره لحد. باغ كونطخ أنه كاين فرق اخرين اللي عندهم متتبعين ديالهم، عندهم محبين ديالهم. ما كاينه تخسر الهضره، ما كاينه الله يعطيك صحيحتك. حنا ما نخصوش الهضره، ما غنعيروا حد، ما غنسمعوا حد هضره خايبه. غنهضروا، غنوصلوا الميساج بطريقتنا، ما غنتعدوا على حد، ما غنبسلوا على حد. ولكن كفانا من الهزائم وكفانا من التعادلات. مقابلة غدا إن شاء الله فرتوت، مقابلة غدا إن شاء الله بالأخص المدرب. كنتمنى أنك تكون راجعتي الأوراق ديالك، كنتمنى أنك تكون قلبتي على الأخطاء اللي كاينين في الفريقة. عندك دراري زوينين، يمكن غتحمل المسؤولية ديال النتائج اللي دازت، وبالأخص النتيجة ديال الماتش اللي غادي يكون غدا إن شاء الله، لأن ماتش غدا مصيري كيف قلت، لا للهزيمه. عندك دراري زوينين، الا عرفتي كيفاش توظفهم راك غادي تستافد من المقابله ديال غدا ان شاء الله، وغادي تفوز وغادي تفرح الجمهور. نسبيا غادي تنسي الجمهور في الغضب ديالو، لانه راه الا كتدخل للمواقع التواصل الاجتماعي راه ما كاينها فرتوت يرحل فرتوت يرحل. حنا كنصبروا في الجمهور. على الله انك يعني تقلبنا على 3 بوان اللي غتفرح الجمهور ديال السريع والظم، رغم انه كاين معنا فرق اللي حتى هما غاديين في نفس الطريق، يعني ما حققوش نتائج ايجابيه بزاف. لعبوا 4 الماتشات، كاين اللي عندها 0 نقطه، كاين اللي عندها 2 نقاط بحالها. حنا ما كيهمناش باقي الفرق. المولوديه الوجديه استغناو على المدرب ديالهم، يعني ناقوس الخطر كيدق السفرتوت. إذا نحن كمتتبعين ومحبين للسريع والظم هارمنا من النتائج السلبية، كفانا من النتائج السلبية، كفانا من التعادلات والهزائم. ماتش غدا إن شاء الله بغينا الانتصار ولا شيء غير الانتصار. مبرراتك ما بقيناش باغينها، الخطابات ديالك ولا دوك ابخي الماتش، دوك الخرجات اللي كتخرج لينا ابخي لي ماتش اللي دازو، ما بقيناش حنا باغيين شي هضره ولا شي كلام فضفاض، ولينا باغيين النتائج. الجمهور كيبغي النتائج. انت بيدك الا بغيت تستمر في الفريق النتائج. انا كندافع عليك، ماشي كنتهمك دابا ولا كنخسرك، كندافع عليك. يعني كاع لي ماتش اللي دازو انا ما كنسمع غير ارحل ارحل ارحل. انا تقريبا بارمي شي وحدين اللي ما قلناش ارحل. بغيناك تحقق لنا نتائج ايجابيه في الفريق، بغيناك تزيد معنا القدام بالفريق، ما بغيناش نتائج سلبيه، لانه انت بيدك ماشي في الصالح ديالك. عمر السيفي ديالك، على الله تشد الطريق الصحيح مع السريع والظم. وخاصك تعرف واحد المساله، ان المدينه راه ما فيها حتى حاجه، فقط السريع والظم. متنفسنا الوحيد هو السريع والظم. يعني حققتي معنا نتائج مزيانه، مرحبا بك على الراس والعين، نحطوك فوق روسنا. سينو
بحالك بحال لي زونترينور اللي كيكونوا فاشلين. يعني غيكون المصير ديالك انك تقدم الاستقاله ديالك، ولا منك الناس اللي جابوك حتى هما الا ما بغاوش يخدموا الله يعاون نعاونهم. الفريق ما ديال حتى شي واحد فيهم، الفريق ماشي ورث ديال شي واحد مخليه ليه جدو ولا باه، ولا ما بغيتش نهضر في هذا الشيء هذا. حنا كجمهور كنقلبوا فقط على النتائج. يمكن كانوا عندنا دازوا لنا مقابلات، او يمكن ان القرعه ما رحمتناش، حطتنا مع فراقي اللي صعاب، ولكن هاد البطوله هاد العام ما كاينش فرقه سهله، ما كاينش فراقي ساهلين، كلشي الفراقي صعاب. يعني تفرط غتاكل الدق من الاخر، بلا ما نعطيو حنا داك ليكزومبل القبيح. تفرط غتاكل الدق، خساره ورا خساره. حنا ما بغيناش هاد الشيء هذا. كيف قلت، سواء انت سواء المكتب اللي ما يخدمش الفريق، الله يعاون نعاونو من الاخر. بغينا نتائج ايجابيه، لا نؤمن الا بالنتائج الايجابيه. كيف قلت على ان القرعه ما رحمتناش، حطتنا وسط فراقي اللي هما صعاب، مولوديه وجده، نهضه بركان، الرجاء البيضاوي، ولكن حتى حنا رحنا السريع والظلم. دونك ما بقيناش باغين الهزائم. نقطه من المحمديه، شويه بسيط من الامل، رغم ان الماتش كان كارثي، ولكن ليسونسيال هو ديك النقيطه. مقابله غدا ان شاء الله كونتر الجيش الملكي. الجيش الملكي ما غاديش يجي يلعب معاك الكره، ما غاديش يجي يلعب معاك يعني التاكتيك ديالو ويبين لك، غيجي يقلب فقط على 3 بوين واللي يدي من عندك نقطه ديال التعادل. فريق حتى هو جريح بحالنا بحالو، ولكن حنا ما كيهمناش فريق الجيش الملكي بقدر ما كيتهمنا السريع والنظام. يعني بغينا 3 بوين غدا ان شاء الله، غتفرح الجمهور ديال واتزم، غتفرح راسك انت بعدا في الدرجه الاولى. الكوميتي اللي معاك حتى هما غيشوفوا النتيجه غيسكتوا، لان دابا راه نايض النحل، كيتسناوك عاد تزيد شي عطره اخرى عاوتاني غيجلسوا معاك. حنا ما بغيناش هذا الشيء، بغينا نتائج ايجابيه ان شاء الله. بغيناك تحقق لنا نتيجه ايجابيه غدا ان شاء الله كونتر الجيش الملكي. حريره المكسب المسير حريره، لانه واحد الوليد راه كلشي شاف الماتش ديال الاتحاد البيضاوي بالامس. محسن الربجه، هذاك الوليد كان في السريع والنظام، ما تعطاتوش فرصه باش يبين اشنو عنده. للاسف شفنا كاملين البارح كيفاش دار بون ماتش، سجل بيت، عطى اسيست مزيانه ديال دوزيام بيت. يعني وليد كيلعب في اللاكس ما شاء الله، كيلعب بلايصه واش هذا كيفرطوا فيه الناس. ولكن كيف تيقولوا راه الا تلاقاو جوج معلمين كيطلع الحيط عوج، شي كيشرق شي كيغرب. محسن الربجه ما يمشيش من السريع والظلم صراحه الله، كويري وعنده في رجلو. ماشي كنجاملو رغم انه صديق ديالي، ولكن ماشي كنجاملو، كنقول شي حاجه اللي كاينه. وهذه راه شهاده ديال الناس اللي تفرجوا في الماتش بالامس ديال الطاس، الدراري كلشي اللي تفرجوا في الماتش اكدوا على ان داك الوليد ما شاء الله كويري وعنده في رجلو، ماشي ما عندوش. اذا المكسب مسير. ما فهمتش انا علاش كيفاش كتشدوا لنا شي وحدين وكيفاش كتلقوا شي لعابه عندهم في رجليهم ماشي ما عندهمش. وليد بحال هذاك ما يمكنش تفرطوا فيه، كباري تبارك الله، واقف وكيلعب بلايصرا. يعني وليد كيلعب في اللاكس مزيان. هذاك الوليد هذاك انا نفضلوا على بزاف ديال الدراري دابا سينيتو لهم في السريع والظلم، لان الكويري كيبان من الوقفه. راه الا كنتي حريفي وكتشوف يعني تكون عندك العين الثاقبه. خلينا من التصمصير ولا ديال الماناجر كيجيب لنا في كوفرات ما كيجيبوش لنا حتى لعابه. كويري نشدوك، ما عندكش الله يعاون نعاونك تو داك الماناجر اللي جايبك من الاخر. انا راه ماشي كنجامل شي حد ولا كنهضر في شي حد كنلو عليه الورد، ولا راه درتيها زوينه. هذه الجمله هذه راه قلتها شحال من مره، درتيها زوينه. ساصفق لك، كحلتيها غنكحلوها معاك، ما غنعايروكش، ما غنسمعوكش الفاظ نابيه، ما غنخسروش معاك الهضره، غنهضروا معاك باحترام. عجبك خدم في الفرقه، ما عجبكش الله يسهل عليك، خلي واحد اخر يخدم في بلاصتك. الجمع العام ديال الفريق ها هو قريب. سمعت على ان المكسب باغي يقدم استقاله. هاد القوالب وهاد الخشونه ديال المكسب باغي يقدم استقاله، وهاد الهضره ديال هاد الكلام الفضفاض هذا باش لا حق كاع بقاو معنا. واللي ما بغاش يخدم الله يعاون نعاونو، بغات تقدم استقاله قدم الله يعاونك. كاين اللي يخدم في فريق، كاينين الناس باغيين يخدموا في فرقه من الاخر. لان سمعت انا ان الناس ديال المكسب باغيين يقدموا استقاله، اللي بغى يقدم استقاله الله يعاونو من الاخر. الفرقه ماشي ديالك ولا ديال الاخر ولا ديال الاخر اللي معاك،
الفرقه ماشي ديال المكتب المسير، الفرقه ديال المدينه وديال الجمهور في الدرجه الاولى ديالنا حنا. الفرقه ديالنا حنا اللي كنبغيو الفرقه، وحنا من يساند الفرقه، وحنا اللي كان لنا الفضل في ان الفرقه كتواجد في هذا المكان هذا. لان تسربات دابا شي هضره على ان المكتب يقدم اللي بغى يمشي الله يعاوننا يعاون. راه واحد فيكم نتوما كاين في المكتب كتقول له الفرقه غطيح، تيقول وعخلي الفرقه تطيح فين كانت. لا مال الفرقه ورث مخليه لك حتى الجدر ديالك. اللي ما بغاش يخدم الفرقه الله يعاوننا يعاون. فرتوت الرساله الاخيره لك، انت من يتحمل المسؤوليه، لا انت لا الناس اللي جابوك، ولكن غدا ان شاء الله في الماتش ديال لي فار انت من يتحمل المسؤوليه. غتقول لي نبقى نتسناهم كيفاش غيدو، وانت اللي غتاخذ المبادره ديال الماتش، انت اللي غتجيب لنا 3 بوان من الماتش. سالينا غتدخل التيران وكانك داخل الحرب. ما بقيناش باغيين هزيمه، ما بقيناش باغيين تعادل. كنتمناو على الله انك تقرا الخصم ديالك مزيان. بروميير ميطون دوز على الله تكون ديجا مسجل هدف. دوزيام ميطون ديال لي زونطرينور خاصك تقرا الخصم ديالك كيف داير. بغينا 3 بوان، ما بقيناش باغيين لا هزيمه لا تعادل. كلامي واضح. كنتمنى على الله نكون توفقت في ايصال الرساله. كنتمنى اخواني اخواتي ان الفيديو نال اعجابكم. انا ماشي كنجامل شي حد ولا كنعاير في شي حد، لا، الغيره والحب ديال الفريق هو اللي كيخليني نهضر بهذه الطريقه هذه. كنتمنى اخواني اخواتي الفيديو نال اعجابكم. دمتم في حفظ الله ورعايته. ديما سريع. بغينا 3 بوان غدا ان شاء الله كونتر لي فار. السلام عليكم.